اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في الشام. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في باكستان. اللهم انصر المجاهدين في كشمير. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وكلة هيلتنا وهواننا على الناس وهواننا على الناس وهواننا على الناس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأعيننا من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي
لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل ركوعنا. اللهم تقبل سجودنا. اللهم تقبل جهادنا. اللهم تقبل شهداءنا. اللهم تقبل شهداءنا. اللهم تقبل منا شهادة نبات الآن. اللهم تقبل منا شهادة نبات الآن. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك في ساعة القتال في ساعة القتال في ساعة القتال. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك في ساعة القتال وفي غزوة الهند برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قدر فتح الهند بأيدينا ويسر لنا ويسر لنا ويسر لنا ثم بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت.
ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على